Moralement, physiquement. زعما يامنك بلي هذه الجزائر. يا اياد، شوف شوف شوف. فيديوهات والله. اسمع، قاعدة فينا زي الدجاج. يا تليفون. لك السالفة. هات التليفون، راك تخدم له. الناس راهم يخدموا، راك كبير الحمد لله، ناس يخدموا حرمني يسرقوا. هاك التليفون بركة، ما تظلي لاهي فيه، حيز روحك. صحيت حنوني، بارك الله فيك. صح. اللي تحوس على الربح السريع. واش؟ قول لي انت واش تهضر على هذو اللي الناس تسرق التليفونات و ما يروحوش يخدموا، والحمد لله تسيبو بصحته وقاعد يسرق. السلام عليكم خالتي، حرام اللي يسرقوا، خدموا الناس كاع راهم يخدموا، خدموا، خلينا من السرقة، تربحوا ولاد، تربحوا الحرام وربي يعذبكم وتربحوا الحرام، ما كلا تسرقوا ولا يخدموا، الناس راهم يخدموا وصحيتوا، نحبكم ونموت عليكم.